هذا هو ميناء مستغانم. هنايا راهم الوطن يطلعوا ال bateau. هنا دوك اللي فاتو في مراقبة السيارات، هنايا يفتشوا ال bagages وكاع يروحوا يقارعوا غاد ما ورا داك الصف، من بعد يفوتوا يروحوا غاد يطلعوا ال bateau. هذا بلاريا تاع اسبانيا، ميناء مستغانم. هذا le bateau تاع فرنسا، parce qu'il y a drapeau de la France ici. هذاك البابور لهنا هذا فيه ال drapeau تاع المروك، وهادو غادي فلايك.